السلام عليكم اعزائي متابعين قناة ربحك. عندنا لو اول مرة تشوفونا يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. النهارده يا شباب معانا موقع القطار هنعمل له اثبات سحب. الموقع ده كنا شرحناه قبل كده يا شباب، موقع اديله 10 ايام. الموقع بيديك عربية من عربيات القطار هدية عند التسجيل. ودي واجهة الموقع يا شباب من الاخر، ودي اخر مدفوعات ودي اخر ايداعات في الموقع. طريقة تسجيل يا شباب في الموقع بنيجي من هنا، بنملى البيانات اللي قدامنا دي، الايميل، الاسم، الباسورد، اعاده الباسورد، ونعمل تسجيل كده بقى لنا حساب في الموقع. هنيجي للدخول من هنا يا شباب، بنحط الاسم والباسورد ونعمل تسجيل دخول. دي واجهه الموقع يا شباب من الداخل. زي ما انتم شايفين عندي عندي 4 روبل 31 سنت مجانا. ما عملتش اي استثمار في الموقع، اشتغلت على جمع الارباح بتاعتي من هنا. بدوس هنا كده، خدوا بالكم من الرصيد اهو. وبعد كده بشتغل على الضغط على الاعلانات. دي كلها اعلانات يا شباب، بدوس كده على الاعلانات بالشكل ده، بيفتح معاك الاعلان لمدة 60 ثانية. بعد يا شباب ما بينتهي الاعلان بيظهر معانا هنا، بيقول لك مثلا 52. طلعوا الرقم 52 من هنا اهو يا شباب، بتحصل على 6 سنت. تمام، هنا كاتب لك قيمة الاعلان اهي 6 سنت، 6 سنت على كل اعلان. بعد كده يا شباب في هنا مكافأة يومية بتحصل عليها، انا حصلت عليها. بتضاف لك رصيد الشراء عشان تقدر تشتري قطار بعد كده. هنرجع تاني للملف. اول حاجه تخش عليها يا شباب بعد ما تسجل في الموقع الملف الشخصي، وبتنزل تحت كده بتحط هنا عناوين محفظتك اللي انت هتشتغل عليها وبتعمل حفظ. طبعا انت لو حابب انك انت تزود ارباحك في الموقع وتستثمر، بتيجي من هنا شراء سيارات، بس لازم تودع في الموقع الاول. من هنا بتختار اول عربيه بتديلك هديه، دي قيمتها 10 روبل. بعد كده في كميه عربيات هنا ب20 و40 و60 اهو. بتكمل القطار بتاعك وتبدأ الشغل على الموقع. من هنا يا شباب الشراء، لو انت عايز تودع في الموقع بتودع الوديعة اللي انت عايز تودعها من هنا. بعد كده بتشتري القطار اللي انت عايزه. ومن هنا الدفع يا شباب، هنعمل طلب سحب قدامكم. عندي 4 روبل و37 سنت على البايرة اهم، و43 سنت وحسبها 4. و43 يا شباب. هنخش كده على الباير. اخر حاجه لينا يا شباب كانت 2 روبل و13 سنت، وهنعمل طلب سحب. الباير اهو يا شباب اهو كده. السحب يا شباب تم. لو ترجمنا كده باللغه العربيه هتلاقي بيقول لك دفع التعويض، وهنا رصيد الشال اهو. وهنخش على الباير نعمل ريفريش اهو يا شباب. كده السحب تم 4 روبل و38 سنت. وبكده الموقع يا شباب صادق، موقع اديله 10 ايام شغال، وموقع ممتاز جدا. وانا عن نفسي اربحت منه ارباح كويسه مجاني. يعني لو دخلنا كده على السحوبات اهو يا شباب، عندي هنا اهو هنا 4 وهنا 2 وهنا 1، يعني داخل لي في حوالي يعني 4، وهنا حوالي قول يعني 7، حوالي 8 و9 روبل يا شباب اهو مجانا من الموقع. اعتمد على الضغط على الاعلانات والمكافأة لو انت مش حابب ان انت تستثمر في الموقع. وبكده يا شباب اكون انتهيت من الشرح. ولو عجبكم الفيديو ياريت دعمونا بلايك، والجديد معانا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصلكم كل جديد. متنسوش يا شباب تجمعونا بلايك وتعليقاتكم الجميلة. والسلام عليكم ورحمة الله في فيديو اخر ان شاء الله. سلام يا شباب.